So now what we're gonna do is we're gonna inbox it. I already started, sorry, and we're gonna change that. Anyway، هنا كملت ال unboxing بالزربه، حيد ديك الروينه صافي باش نحط دوك العواد ديال البيرو باش نقادو، حيت normalement تيبان صغير وراه فيه شي متر وستين. صافي درت بيناتهم واحد الفيشات شويه، انا كنفيسيهم باش يبقى داكشي مجموع مقاد، حيت من بعد خصني نقاد la base باش نحط عليه. صافي التركاب ديال la base شوية مريض، فهمتي، حيت دوك الحديدات تقال واخا تيبانو صغار، mais normalement مع دابا la vue fisheye تيبان داكشي صغير. Anyway، هنايا بديت كنقاد في la base اللي غيتحط عليها البيرو. خصني نزير مزيان باش البيرو مبقاش يلعب، حيت غنحط فوقو جوج ديال les écrans و PC gamer، و PC gamer فيه شي 8 ولا 9 كيلو. صافي هذيك اللعيبة هي اللي كتحرك ال mécanisme اللي ركبت دابا بيضة ولا gris. صافي هنا غنبدا نفيسي شي 32 vis بال visseuse ال rose، الله يسمح لنا. ايوا هنايا تمارة ديال بصح. صافي غندوزو سيدي ل détacher les écrans، ال PC، ال Play، ديك الروينه، المهم ديك الشلاضه اللي محطوطة عندي تما في ال bureau، ال micro. وهنا غيخبطني ال PC رجليا، المهم سكيبينا، فهمتي، بلا choix. صافي جبنا البيرو جديد، مسيحه، surtout الغبرة عندي انا كثيره، كنحاولوا نحيدو كاع ديك المشاكل. هنا غنجيب الخيوطه كاملين كاع اللي حيدتهم تما جمعتهم، صافي باش نمسح نقاد نشوف بعدا la forme ديال البيرو اللي غتحط. صافي وغنبدا نقاد شوية بشويه، كنحيد الخيوطه كنركبهم بلايصهم، وكنحاول نقاد ال cable management واحد شوية هذا مع هذا. وغنجيب واحد ال tools كنت شريتهم من امازون بواحد 20 اورو، صراحة مزيانين. صافي هنا كنلصق ال rallonge بلاصتهم، مبغاش يتزعزع ليا وتكون بلاصتهم قاده. الخيوطه هما هادوك، تيكون عندي واحد les disques durs بعض المرات تيقدر يطيحوا، و disques durs ات ولاو غاليين اخويا، du coup ما نغامرش بهم و déjà فيهم les données. صافي انا حطيت ال baffle، غنحاول نبدا ن essayer ال PC هنايا، حيت كانوا بزاف الكابليات و déjà كان غيطفى وغيشعل غيبرزني، mais bon دازت. صافي هنا ال finition كنرجع شوية وهذا ما كان. And finally we got here. Finally we built the desk. Anyway قديناه، ها هو. نعمل CG طلع عاوتاني. المهم صافي ما نهبطوش لتحت، anyway نهبطوش لتحت ماشي مشكل automatiquement. Anyway، that's كان في ال unboxing، ال building the desk وال cable management هو اللي خديت فيها الوقت بزاف because it was really fucked up and I hate.